لاحظوا هنايا جلالي الزغاري غتوقع له واحد الطريفة، يعني ما عمره وقعت له في حياته. غادي يخلي التليفون كيصور وشي واحد صنع عليه، يعني من الاصدقاء. غادي يخلي التليفون كيصور في المباشر وغادي يطرق المحل وغادي يمشي بحاله، وغادي يجمع العلف ديال الدجاج والصاك ديالو هو والصديق ديالو وغادي يخرج وغادي يطرق يعني الصالون الحلاقة، وغادي ينسى التليفون كيصور، وغادي نمشي تقريبا على 3 دقائق ولا 4 دقائق، وغادي نفكر الهاتف النقال وغادي نخلي الناس في الظلام. يعني حتى كتبوا ال message هانتوما، قال لك اودي خليتنا في الظلام. تابعوا هاد الطريفة اللي وقعت، يعني ما عمرها وقعت مع با جلول المجدوب. تابعوا، تحياتي لكم. يعني لاحظوا شاهدوا كيفاش كيجمع، يعني ما فراسو والو، ولكن غادي يخلي سبحان الله. يعني علاش قالوا للانسان؟ لان الانسان كينسى. هانتوما غادي يطفي الضوء وغادي يخرج وغادي يطرق وغيمشي 5 دقائق ولا 3 دقائق. هانتوما ها طفى الضوء، ها هو يطرق الباب. طريفه وقعت للجلالي الزغاري في حياته. ها طرق جلالي الزغاري الصالون وغادي يمشي وخلى التليفون الناس في الظلام متبعينه. هاد الطريفة هادي ما عمره وقعت شي واحد في حياته. يعني شو الانسان، علاش سموها بالانسان؟ لان كينسى. الله يثبتنا في الشهادة يا ربي امين. هو يطرق الباب. الله يثبتنا في الشهادة يا ربي، الله يثبتنا ويثبتكم في الشهادة، لا اله الا الله محمد رسول الله. شو الانسان شنو كيوقع؟ انت طراق صافي دابا. غادي يدير السقطات وغادي يدخل ومازال ما عايقش التليفون بلي كيصور فيه المباشر. هانتوما طرق دابا ودار جوج سقطات للباب، الدفة الاولى والدفه الثانية غادي يخرج من برا وغادي يطرق. هانتوما مشى، يعني شحال غادي يتعطل. تابعوا مع جلالي الزغاري يعني، وفعلوا الجرس، وإلا بغيتوا النجوم ان شاء الله شفتوا النجوم. يعني شحال مشى ديال المسافة غادي يرجع، غادي يحل وغادي يجبر التليفون، غادي يفكر التليفون. الله يثبتنا على الشهادة يا ربي امين. شحال مشى ديال الطريق وعاد تفكرت الهاتف النقال وغادي نولي انا والصديق ديالي. مشى شحال مشيت المسافة، نسيت التليفون داخل. يعني دابا هنا نسيت التليفون في الصالون كيصور الخوال خاوي الظلام. تقريبا اكثر من 5 دقائق اللي مشيت. الله يثبتنا في الشهادة يا ربي امين. شحال الاخوان ديال الوقت اللي شحال الطريق اللي مشيت وفكرت الهاتف. فالانسان يعني الحمد لله على هذا الحال، والانسان الله يعني كل واحد الحمد لله، يعني اللي مازلنا هاد العقال كنتفكروا كنرجعوا، يعني كل شيء يعني الحمد لله باذن الله تعالى، اللهم لك الحمد. شو شحال يعني الوقت اللي كاين هنايا، كيبان هنايا شو شحال شحال المسافة. ها رجعت، ها هو رجع. انا هو رجع يفتح البابات كثر من 5 دقائق تقريبا، على 5 دقائق ولا 6 دقائق اللي مشيت ديال الطريق تقريبا حتى جهة المزياره. وعاد تفكرت التليفون، سبحان الله. يعني الانسان دائما الله يرزقنا العقل يا ربي يمين. يعني هذه الطريفة ما عمرها وقعت في العالم، يعني وقعت للجيلالي الزغاري بنفس الطريقة هذه في الصالون وهذا، والتليفون كيصور، ما عمرها وقعت. ها هو حال شعلت الضوء. الله يرحمكم والدي، وشفنا ومشينا بحال هكا في التليفون ورجعت للباب ديالي. هاتشوف العالم، هانتوما الاخوان، هانتوما هكا هادشي. والله يرحمكم الوالدين باش تسمحوا ولا الاخوان ولا الاحباب. الله يعطيك واحد العالم مع الشنطة اللي سعيدها معايا الشنطة، هانتوما هو كاين الشنطة رجعوا وسمحوا الله يرحمكم الوالدين. تبارك الله عليك، الله يعاونك. تهلاو براسكم وقطع الله يسخر، غنبدا معكم ان شاء الله على البوري هنايا. تبارك الله عليك، الله يعاون ديما بالجديد. هادو الجيراتور، هادو انا طاري هنا تشعروا لما شتا راسنا شنو كاين. تبارك الله عليكم، قطع الله يدير خير.